على نسيها ورجالها كبارها وصغارها، نحكي على حمام لم في الفنانة حمام لم في المزيانة، يقولوا لها الهمهامة، همهامة العز والقد، فيها حلينا عينينا وغادي تربينا، شوارعها زناقيها شطها وبين جبالها، فيها صغرنا وفيها كبرنا، قرينا تعلمنا وعشنا فيها، مع بعضنا اليد في اليد نرجع أيام زمان، مع بعضنا نرجع حمام لمف أحسن من اللي كان. حكمة صينية معروفة تقول غرسوا فأكلنا ونغرسوا فأكلون. إذا أنا اليوم وقع دعوتي مع الإخوة اللي وقع يعني تقديرهم يعني الحين يلزم أبناء مدينة حمام على مختلف مشاربهم على مختلف يعني حياتهم إلى غير ذلك يجيوا ويجمعوا بعضهم ويقولوا المدينة هدية كيفاش كانت وكيفاش ولات دورنا كيفاش نرجعوا لها المجد نتاعها هدايا وتجربات. حمام ما عادش نلعب كورة ما عادش نلعب حمام كل حاجة دي بطلت الواحد كل نهار حد يجيب كوب كل نهار حد يجيب كوب مش محمل أنا شايف ولا شايف انتي شايف ضربي ضربي دخلوا الحملين لأنه حملين فوقتها كانت كما قلت لكم عاصمة الثقافة وخمسين اللي شافوا كل المرشي ومرشي العود وكل بنا ذيك قاعدوا علاش احنا في حملين في اليوم عنا السفاكسير عنا القراوة عنا البنزردية عنا الألوان الكل لأنهم الترينو هب وما عندوش رجعوا اخذوا الترينو هذايا الشبان ومن بعد تحولت بلجيكا عملت الدبلوم هذيك ورجعت أنا للحملنف حملنف عندها فضل كبير برش عليها ساعة والحاجة التجربة اللي عملتها وكنت معناها لأول مرة ندرب في تونس يعني الحملين فعطاني معناها الفرصة هذه باش نجم معناها نوري الحاجات اللي نجم نعملهم ولكن أنا ديما كنت معناها نسمع الناس كبار لأنه نادي الحملين عنده تاريخ وعنده معناها لاعبين قدم وعنده مهاجمين قدم وكي دربت نادي الحملين فسمعت زاد الكبار مشيت سمعت شكون درب نادي حملنف شنو الثقافه نتاع نادي حملنف في الكوره نتاعها شفت انه عديد المدربين الكبار تعداو حملنف كيما بينا كيما دلفور كيما مونجو وهذوما معناها قراص للمسؤولين اللي كانوا يخموا انا حبيت الشاري وبوسحابي انا حبيته يا قلبي الشاري وحبيبي قلبي انا حبيت يا قلبي يا قلبي ما بينساش حبايبي يلا أملي فيك وحبا بيهون عذابي قلبي بيكي قلبك مهما طال غيابي أملي فيك وحبا بيهون عذابي حتى شو بيغنوا قلبي وحبي أنا حبيت قلبي مش هنسى حبايبي حبايبي الله يسعد مساكم جميعا مرحبا بكم Oh,
عياني انه قلبك قرش عشاني انه غير مكاني مكان انه قلبك قرش عشاني تجرحني بكلام طب ما تجر من زوجان قالوا الناس انك بياني يا ما قالوا الناس عليك قالوا الناس انك بياني يا ما قالوا الناس عليك قلت شاري سيبه يباني قلت شاري سيبه يباني زاد كلامهم حب يلا وين اسعف يلا قالوا الناس انك بياني معنا فريمون جي سوي زيمي انا ديدي ولكن نعرف جماعه جي سيد دو طون في حمام الانف ما عملوا لنا الحاجات الباهيه اللي تخلينا كل مره واحنا نشكروا فيهم ونعاودوا وباقي القدام وباقي ما شاء الله عليكم ميرسي بيان بور سو غران كادو بور موا هذا يشقر لي لاخر عمري بارك الله فيكم.